في حرب أو لا. هيدي العبارة يلي صرنا بنسمعها دايما من الشعب اللبناني. فنزلنا اليوم على الشارع اللبناني لحتى نسأل العالم مع إنه يصير حرب، وإذا صار حرب لوين حتروحوا؟ مشوا معنا. بحس انه مع، لانه اذا ما صارت ما حنضلنا نفوت بهالدباجة على طول. بحس اللي بدهم يعملوا الحرب مش نحن، والناس اللي عم بيساعدوا انه ينهوها عارفين حالهم شو ال limits اللي حيوصلوا له وكيف رح يتعاملوا مع الموضوع. يعني نحن مش خبراء لنعرف بهالشيء. بالمفترض باقيين بالبيت. اذا علينا مضطرين نجابه، يعني بدنا نحارب، ما في مجال. طب انت بتعرف اضرار الحرب هون؟ مش مشكلة، لانه نعمل سيادة ونعمل دولة بدنا ندافع عن ارضنا. لا بالعكس، انا بضل هون اذا صار في حرب، اذا بس اجمالا مع، لانه لازم نكون دولة قوية مش ضعيفة. الله ما بيصير شيء باذن الله، ربك بيهز الدنيا ما بيوقعها. بيصير مناوشات كله بينحل ان شاء الله. احنا على طول معودين بهالبلد، كل فترة 10 15 سنة بيصير هزه، كل 4 5 سنين بيصير في شوي، نحن واليهود، او ربك بدبر الامور، ما بيصير شيء ان شاء الله.